ليس الغريب ليس الغريب غريب الشام واليمني إن الغريب غريب اللحد والكفني إن الغريب له حق لغربته على المقيمين في الأوطان والسكن لا تنهرن غريبا حال غربته الدهر ينهره بالذل والمحن سفري بعيد وزادي لن يبلغني وقوتي ضعفات والموت يطلبني ولي بقايا ذنوب لست أعلمها الله يعلمها في السر والعلني ما أحلم الله عني حيث أمهلني وقد تماديت في ذنبي ويسترني تمر ساعات أيامي بلا ندم ولا بكاء ولا خوف ولا حزني أنا الذي أغلق الأبواب مجتهدا على المعاصي وعين الله تنظرني يا زلة كتبت فيه غفلة ذهبات يا حسرة بقيات في القلب تحرقني دعني أنوح على نفسي وأندبها وأقطع الدهر بالتذكير والحزني دع عنك عذلي يا من كان يعذلني لو كنت تعلم ما بي كنت تعذرني دعني أسح دموع لنبطاع لها فهل عسى عبرة منها تخلصني كأنني بين جل الأهل منطرحا على الفراش وأيديهم تقلبني وقد تجمع حولي من ينوح ومن يبكي علي وينعاني ويندبني وقد آتوا بطبيب كي يعالجني ولم أرى الطب هذا اليوم ينفعني واشتد نزعي وصار الموت يجذبها من كل عرق بلا رفق ولا هوني واستخرج الروح مني في تغربورها وصار ريقي مريرا حين غرغرني وغمضوني وراح الكل وانصرفوا بعد الإياس وجدوا في شر الكفن وقام من كان حب الناس في عجل نحو المغسل يأتيني يغسلني حرواً أديباً أريباً عارفاً فطني فجاءني رجل منهم فجردني من الثياب وأعراني وأفردني وأودعوني على الألواح منطرحاً وصار فوقي خريف الماء ينطفني وأسكب الماء من فوقي وغسلني غسلاً ثلاثاً ونادى القوم بالكفن وألبسوني ثياباً لكن ما ملها فهل حين حنقني وأخرجوني من الدنيا فواء سفاً على رحيل بلا زاد يبلغني وحملوني على الأكتاف أربعة من الرجال وخلفي من يشيعني وقدموني إلى المحراب وانصرفوا خلف الإمام فصلى ثم ودعني صلوا علي صلاة لا ركوع لها ولا سجود لعل الله يرحمني وأزلوني إلى قبري على مهل وقدموا واحداً منهم يلاحدني وكشف الثوب عن وجهي لينظرني وأسكب الدمع وفارقني وقال هلوا عليه التربى واغتنموا حسن ثواب من الرحمن ذل منني في ظلمة القبر لا أم هناك ولا أب شفيق ولا أخ يؤنسني وهالني صورة في العين إذ نظارت من هول مطلع ما قد كان أدهشني من مكر ونكير ما أقول لهم قد هالني أمرهم جداً فأفزعني وأقعدوني وجدوا في سؤالهم ما لي سواك إلهي من يخلصني فمن علي بعفو منك يا آملي فإنني موثق بالذنب مرتهني تقاسم الأهل مالي بعد من صرفوه وصار وزري على ظهري فأثقلني واستبدلت زوجتي بعلن لها بدلي وحكاماته على الأموال والسكني وصيرات ولدي عبداً ليخدمه وصار مالي لهم حلاً بلا ثمني فلا تغرنك الدنيا وزينتها وانظر إلى فعلها بالأهل والوطني وانظر إلى من حوى الدنيا بأجمعها هل راح منها بغير الحنط والكفني خذ القناعة من دنياك وارض بها لو لم يكن لك إلا راحة البدن يا زارع الخير تحصد بعده ثمراً يا زارع الشرب موقوف على الوهني يا نفس كفي عن العصيان واكتسبي فعلاً جميلاً لعل الله يرحمني يا نفس ويح كتوبي وعملي حسناً عسى تجازين بعد الموت بالحسنين ثم الصلاة على المختار سيدنا ما وضأ البرق في شام وفي يمني والحمد لله ممسينا ومصبحنا بالخير والعفو والإحسان والمنني شكراً لكم شكراً لكم شكراً لكم